السلام عليكم، لاباس عليكم بخير. كنتمنى ان شاء الله تلقاكم لا فيديو ديالي بخير وعلى خير وصحه جيده ربي ان شاء الله. معكم خديجه من قناه خديجه شانيل. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد، واحد الوصفه جديده. الوصفه عباره على ميني تارت مالحين بالبروكولي. كيجيو زوينين رائعين لذاذ، بواحد العجين اللي كيذوب في الفم، كيجي هشيش وكيذوب يعني كيجي رطب، وما في الشكل ديالهم راه كيجيو بحال اللي كيشمي، هما راه كيكونوا بواحد العجين اللي هو مختلف. كنتمنى ان شاء الله هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله. اذا على بركه الله غادي نمروا المقادير وطريقه التحضير ديال هاد لي ميني تارت. بالنسبه لاول حاجه غنبداو بها هنا، غنبداو بالعجينه ديال لي ميني تارت ديالنا. انا عندي 250 غرام ديال الدقيق، غندير معاها شويه د الملحه، غندير معاها شويه ديال الابزار. هنا عندي 125 غرام ديال الزبده اللي غتكون زعما بهذا بحراره المطبخ، تكون شويه رطبه باش تعجن لينا ضيا. غادي ندير نص معلقه كبيره ديال عطريه ديال الحوت، انا بالنسبه لي بغيت نسم بهذه الطريقه، ونص معلقه كبيره ديال الموطارد الونسيان. هذا الموطارد اللي كيجي بحال هكا حبيبات ماشي العادي، هذا كيعطي واحد المذاق مختلف ولذيذ في هذه العجينه. وهنا عندي 4 كاس ديال العنبه ما بين الحليب والماء، كندفيو غير شويه وكنعجنوا العجين ديالنا. بالنسبه للعجين ديالنا يمكن لكم تعجنوه غير بيديكم، انا هنا استعملت العجانه، مي هو ما كيحتاجش انه يتعجن بالعجانه حيت ما كنعجنوه ما والو، غير كنجمعوه وصافي، وراه كيجي رطب بزاف. بالنسبه اللي كيعجبني في هذا العجين هو انه ما كيحتاجش انك تعجنوه وتخليه يرتاح ولا تدخل الثلاجه باش يرتاح تخدم به، لا، اون فوا كتعجن العجين ديالك كتخدم به ديك الساعات. وبالنسبه لهاد العجينه يمكن لكم ديروا بها شحال من حاجه، يمكن لكم ديروا بها لي ميني بيتزا، لي برجر، دوك لي ميني ساندويتش اللي كيجيو صغار. يعني بالنسبه لهاد العجينه كتجي متعدده الاستعمالات، وراه كتجي كيف ما قلت لكم راه كتذوب في الفم، كتجي رطبه وهشيشه بزاف. صافي هنا العجين ديالنا من بعد ما تعجن كيف ما قلت لكم، يعني راه ما كيحتاجش انه يتدلاك او لا شي حاجه، لا، غير كنعجنوه كنجمعوه وصافي، راه كيجي رطب كيف ما كنقول لكم. راه انا كنبين لكم هنا في لا فيديو على ان هاد العجينه راه كتجي رطبه. صافي هنا انا غادي ندير ليها غير البابي فيلم، غير غنديروا ليها شويه ونحطها على من نوجد هذا البلون طرافاي اللي هذا البوطاجي ديالي اللي غادي نخدم عليه وصافي. انا من بعد ما وجدت البوطاجي غادي نجيب شويه ديال الدقيق وغنرشو وغنبدا نسرح في العجينه ديالي. بالنسبه للعجينه غنسرحوها بواحد السمك اللي غادي يكون ما بين ما يكونش رقيق وما يكونش غليظ عاوتاني بزاف، حيت حنايا ما غنديروهاش رقيقه، غنديروها شويه، المهم السمك ديالها شويه ماشي غليظ بزاف حيت غادي نخدموها في الاطار، في الاطارات ديالنا ديال لي ميني طارت اولا دوك هادو ديالكم لي مول ديالكم ديال لي طارت اللي كديروا فيهم لي طارت ديالكم. كل واحد يخدم داكشي اللي متوفر عنده في الدار. انا بالنسبه لي غنخدم بهاد الاطارات اللي شفتوا معايا دايرين. بالنسبه اللي غادي نقطعوا به غادي يكون كبير على اللي غادي نديروا فيه داك لي ميني تارت. صافي هنايا كناخذ داك الاطار الكبير هو اللي غادي نقطع به دوك الدوائر، ومن بعد غادي هذا غادي ندخلهم في داك الاطارات الاخرين. بالنسبه للطريقه غادي تشوفوها معايا. اذا هنا من بعد ما قطعناهم انا هنا كنستعين بداك البابي كويسون. بالنسبه للبابي كويسون علاش كنديرو؟ كيساعدني على اننا ما كنديروش الدقيق، وكيساعدنا في الطريقه ديال الخدمه ديال لي ميني طارت ديالنا. شفتوا كيف ما كتلصقش لكم، كتسهل عليكم يعني الخدمه ديالها، كتخدموها وانتم مرتاحين. هانتوما كيف ما كتشوفوا يعني كندور في ديك الطارت ديالي وانا مرتاحه، ما كتلصق لي ما والو، وما كنحتاجش انني كندير الدقيق.
اذا هنا اول حاجه كنديروها، كنديروا العجينه ديالنا في داك الاطار، كندخلها اول حاجه كندخلها، عاد كنبدا نضغط عليها من الجوانب من التحت، يعني ماشي الجوانب ديالها من الفوق، لا من التحت. كنبدا ندخل بحال هكا بداك الصبع الكبير ديالي، كنبدا ندخل دوك الجوانب من التحت باش كتجيني مقاده، باش اون فوا غادي ندورها كيف ما غادي تشوفوا معايا في لا فيديو غندورها لكم، راه غادي تبان لكم انها كتجي من التحت مقاده كلها. الو كنبدا نضغط من الجوانب من التحت، هانتوما كيف ما كتشوفوا. صافي كنبقى بهذه الطريقه حتى كنسالي كاع ديك العجينه اللي عندي، وعاد ان شاء الله غادي ندخلوهم للكونجيلاتور. ضروري كندخلوهم للكونجيلاتور باش كيشدوا مزيان، ومن من الكونجيلاتور للفران. ضروري هاد المرحله ديال اننا اون فوا غادي نساليوهم، غادي نقادو لي طاقط ديالنا كاملين كيف ما غادي تشوفوا معايا في لا فيديو. غادي ناخذوهم ندخلوهم للكونجيلاتور، غندخلوهم الوقت اللي غادي نوجدوا فيه الحشو اللي غادي نعمروا به لي ميني طاقط ديالنا. صافي هنا من بعد ما حطينا لي ميني طاقط ديالنا لي فون ديال لي طاقط ديالنا في الكونجيلاتور باش كيجمدوا لينا، غادي نجيو هنا غادي نمروا الحشو. بالنسبه للحشو هنايا غناخذ مقيله اللي غندير فيها شويه ديال الزيت البلديه وشويه ديال الزبده. كيف ما دائما انا كتعرفوني يعني كنخدم بهذه الطريقه، اي حشو غنديرو اولا سوب اولا اي حاجه كنخدم بهذه الطريقه. كندير شويه ديال الزيت البلديه وشويه ديال الزبده، كيعطيو واحد المذاق كيجي زوين ورائع. صافي غادي ناخذ شويه ديال الزيت البلدي وشويه ديال الزبده كيف ما قلت لكم. غادي ندير هنايا غنخليها تذوب، من بعد غادي ندير البوارو. بالنسبه لهذا الحشو البوارو كيجي فيه حسن، كيجي حسن من البصله. وفي اي حشو الصراحه انا كيعجبني البوارو على البصله العاديه. يمكن لكم الا ما كانش عندكم، الا كان عندكم بوارو شويه قوي ولا شي حاجه يمكن لكم ديروا ما بين البوارو والبصله العاديه ولا المهم. صافي غادي نديرها، غادي نخليها حتى كيتشحر شويه، تشحر. المهم البوارو ديالي كيتشحر كنبدا نحرك فيه مره مره حتى كيتشحر ليا. عاد من بعد غادي نضيف عليه الدجاج.
اذا هنا من بعد ما تشحر ليا البوارو ديالي مزيان، غادي نضيف الدجاج اللي كنكونوا غسلنا. المهم راكم عارفين كنقطعوه للقطع اللي تكون صغيره بزاف. بالنسبه لهذا الحشو، الا كنتو نتوما يعني من محبين وكتاكلوا الكريفيت، صراحه هذا الحشو كيجي فيه الكريفيت احسن. انا بالنسبه ليا وليداتي ما كياكلوش ليا الكريفيت، ما كيبغيوش ليا بزاف. اضطريت انني ندير الدجاج بلاصه الكريفيت. اما هو بالنسبه لهذا الحشو من الاحسن انكم ديروا فيه الكريفيت. بالنسبه للكريفيت ما غاديش ديروا في هذه المرحله، الكريفيت غتخليوه حتى الاخر. غادي تشحروا البوارو ديالكم، غادي تضيفوا شامبينيون كيف ما غادي تشوفوا معايا، شامبينيون طري اولا المعلب اللي متوفر عندكم. عاد غادي تضيفوا اخر مرحله، غادي تضيفوها فيها الكريفيت. بالنسبه للناس اللي غيديروا الكريفيت، حيت الكريفيت كيف ما كتعرفوا راه دغيا كيطيب، اون فوا كنديروه كيطيب دغيا، يعني ما كيحتاجش اننا هذا، يعني غير كيحس بديك العافيه دغيا كيطيب. صافي هنا كنبقى نفس الطريقه عاوتاني كنبدا نحرك مره كنحرك حتى يتشحر ليا الدجاج. بالنسبه لهنايا الا درتو الدجاج ديروا على عافيه اللي تكون شويه مجهده، باش حنا ما بغيناش الدجاج يعني يطلق لينا الماء، لا حنا غرضنا ان داك الدجاج يتشحر مزيان ويطيب ويدخل فيه الطياب. صافي من بعد كنضيف شامبينيون دو باري. انا بالنسبه لي شامبينيون، انا بالنسبه لي من الاحسن الا كمتوفر عندكم طري من الاحسن كيجي احسن. انا ما كنبقاش كنستعمل الماء معلب، يعني قليل الا ما لقيتش هذا. ما من الاحسن ديروا الطري، وإلا ما كانش عندكم ما متوفرش لكم غادي ديروا المعلب. صافي حتى هو كنديو نجيبوه حتى كيتشحر مزيان. ومن بعد غادي نضيف بالنسبه للعطريه حتى هي ما كنضيفوها حتى الاخر، يعني حتى كنبغيو حتى كيبقى لنا شويه باش نطفيو على الحشو ديالنا. بالنسبه للعطريه هنا غادي نضيف شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار والعطريه ديال الحوت. صافي انا بالنسبه لي واخا ما درتش الحوت درت العطريه ديال الحوت. كيف ما شفتوا معايا في العجين استعملت العطريه ديال الحوت، نسبت بها في العجين ودرتها حتى في الحشو. صافي هذه هي العطريه اللي غادي نديرو، شويه ديال الملحه شويه ديال البزار وشويه ديال العطريه ديال الحوت. صافي كنديو نجيبو في ديك الحشو ديالنا حتى كيدخل لنا داك العطريه مع داك الدجاج وداك البارو وداك الشامبينيون. صافي وغنطفيو عليها وغادي نمروا باش نحضروا هذا لاباغاي اللي غادي نديرو في لي مينيطاخ ديالنا. الوغ بالنسبه لاباغاي غادي نحتاجو فيها هنايا انا عندي 100 غرام ديال لا كريم ديال الطياب. انا هنا كيف ما كتشوفوا راه باينه لكم انني مستعمله غاستروميكس، يعني من احسن لي كريم اللي كاينين هي ديال غاستروميكس. يعني واخا عييت من نستعمل، عييت ما نجرب، صراحه كيبقى من احسن لي كريم هي ديال غاستروميكس. زوينه، واحد المذاق زوين، واحد كتجي ثقيله زوينه صراحه. اذا هنا كيف ما قلت لكم عندنا 100 غرام ديال لا كريم، عندنا 50 غرام ديال الحليب، عندنا 2 بيضات، غنديروا شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، وغنديروا واحد الرشيشه ديال الكوزه. انا بالنسبه ليا كتعجبني الكوزه، نتوما الا ما كتعجبكم اولا ما كتبغيوهاش غادي ديروا هي الاعشاب المنسمه لي زار دو بروفونس، اولا غادي ديروا شويه ديال الزعتر، اولا يمكن لكم ديروا واحد حكيكه ديال قشور ديال الحامض. صافي ومن بعد غادي نخلط هاد لاباغي ديالي كلها مزيان وغادي نضيف عليها الفرماج احمر الغابي. بالنسبه لي انا كيف ما كتعرفوني راه كنستعمل فرماج احمر. بالنسبه للفرماج احمر كيعطي مذاق، يعني فيه المذاق زوين ماشي بحال ما عرفت، المهم هو زوين في المذاق ديالو. انا واخا غادي ندير واخا كندير في البيتزا، واخا كندير موتزاريلا ضروري كندير فرماج احمر. انا هنايا بالنسبه ليا الفرماج غابي غنضيفو مع لاباغاي ديالي. نتوما الا ما كنتوش باغيين تضيفوه باغيين ديروا كل حاجه بوحدها، غادي ديروا اون فوا غادي تعمروا لي طاخ ديالكم، غادي ديروا الفرماج هو الاول، عاد غتخويو لاباغاي من الفوق. هاد لاباغاي ديال لا كريم والحليب والبيض غتخويوها من الفوق باش داك الفرماج ديالكم فاش كتدخلوهم للفران ما كيجيش محروق، لا كيجي هذا محمر وكيجي زوين. صافي هنا من بعد ما المهم قادنا لاباغي ديالنا، خرجنا لي فون ديال لي طاخ ديالنا خرجناهم من الفريغو كيف ما كتشوفوا راه جامدين. صافي هنايا غادي ندير الحشو ديال الدجاج والشامبينيون والبوارو اللي درنا مع بعضياتنا، غادي ندير فوق منهم البوارو. انا بالنسبه للبوارو اش كندير ليه كنغسلو مزيان
كندير الماء حتى كيطيب، كندير فيه داك البوارو. اون فوا كطلع فيه واحد الغليه صافي كنخليه شويه، كنطفي عليه وكنخليه شويه في داك الماء وكنصفيه وكندير ليه نيشان. اون فوا كنصفيه كنديرو في الماء بارد باش كيبقى داك لا كولور اللي كتشوفوا معايا هنا خضراء، يعني كيبقى خضر ما كيتبدلش ليه اللون ديالو، كيبقى خضر. يعني اون فوا غادي تصفيه وغادي ديروه في الماء بارد صافي. هنايا كنديرو من الفوق كنقطعو بحال هكا، راه كيجي واحد هاد لي تحت كيجيو رائعين، واحد المذاق زوين. وحتى بالنسبه للناس اللي ما كياكلوش البوارو، البروكولي زعما عفوا البروكولي زعما هكا في هاد لي ميني تحت كيجي زوين، غادي تاكلو ما تحسوش به واحد المذاق. اصلا البروكولي هو اللي كيعطي مذاق زوين هاد لي ميني تحت ديالنا صافي. من بعد كندير ديك لاباغي ديالي، انا لاباغي ديالي كيف ما قلت لكم خلطت فيها حتى الفرomاج صافي. كنديرها من الفوق وكندخلهم للفران اللي كيكون مسخن على 180 درجه. بالنسبه لهذا المده ديال الطياب ما بين 20 حتى 25، كيبقى حسب كل واحد والفران ديالو. خصهم يجيوكم محمرين وصافي. المهم تحسوا بهم طابو، راه كيجيو محمرين من الفوق كيف ما غادي تشوفوا معايا في الاخر صافي. هنايا كندخلهم للفران. اذا هنا هادو هما لي مينيطاخ ديالنا من بعد ما طابو. ها نتومايا كيف ما كتشوفوا شتي راه كيجيو منفوخين، ديك لاباغي كتجي منفوخه. وكيف ما قلت لكم الا كنتو غادي ديروا الفرomاج بوحدو لاباغي، يعني خصكم ديروا الفرomاج هو الاول عاد تدخلوا عليها لاباغي باش ما كيجيكمش الفرomاج محروق صافي. كتكون هذه هي الوصفه ديالنا. كنتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم واستفدتوا منها. كنقول لكم مع فيديو جاي ان شاء الله وصفه جديده. خليت لكم راحه البال وبسلامه عليكم.